الكاسب من هذا الموقف لخرج على الناس بخطاباته المعتادة. يعني هل القراءة الذاتية لما حصل يعني ستكشف ربما ثغرات كبيرة داخل المؤسسة العسكرية، وتحديدا يعني ليس فقط القوات المسلحة ولكن تحديدا الجيش والمهام التي تناط بهذا الجيش؟ يعني بالتأكيد نحن نتحدث عن جيش يفترض أنه يعني ينتمي إلى هوية الجيوش من العالم الأول وليس من العالم الثالث. عندما نتحدث عن انقلاب عسكري يعني يعود بنا إلى حقبة الستينات والسبعينات، فهذا يحتاج إلى طرح كثير من التساؤلات. هذا الجيش الذي يعني يحظى بالعضوية في حلف الناتو، كيف له أن يقوم بانقلاب يعني لا يحمل أي معنى لاحترام الديمقراطية ولانتخابات لم يمض عليها أكثر من شهرين؟ هذه تساؤلات حقيقة كثيرة حول الجيش التركي وحول هويته. أعود إلى اسطنبول مع الباحث السياسي بكير التجان. ربما الغموض يعني يكتنف مصير هيئة الأركان، لم يفصح أردوغان عن تفاصيل أمنية وعن أي معلومات. يعني ألم يحسم الأمر بعد تحديدا لهذه يعني هذا الفريق الأساسي داخل المؤسسة العسكرية التركية الذي يمسك بزمام الأمور في البلاد؟ حسب التصريحات بأن يعني رئيس الأركان هو موجود في بناية الأركان المتواجدة في مدينة أنقرة، ولكن اللقاء سوف يكون بينه وبين رئيس الوزراء هذا الصباح. لذلك أردوغان عندما جاء من هذه المنطقة التي كان يعني في إجازة آخر الأسبوع لم يعرف التفاصيل ولم يستطيع الوصول إليه بأي شكل من الأشكال، لذلك لم يعطي أي معلومات حول تواجدهم إن كانوا في أنقرة أو في مكان آخر. ولكن معظم المعلومات التي جاءت حتى الآن هو متواجد في أنقرة وفي حماية يعني المسؤولين الأتراك، وليس في رهين في أيدي الانقلابيين، لأن الانقلابيين كما أشرت قبل قليل قبض عليهم حوالي 13 شخص الذين كانوا متواجدين في داخل مبنى الأركان التابع للجيش والقوات المسلحة التركية. وهذا يعني بأن رئيس الأركان أطلق سراحه من طرف هؤلاء الناس، والآن موجود في مكان آخر وبعلم رئيس الوزراء التركي. نعم دكتور زغول، يعني سأختم معك تحديدا هذا الغموض الذي يكتنف ربما من نهاية محاولة الانقلاب التي شهدتها تركيا ليل 16 من يوليو. باعتقادي إذا كان هذا التخطيط الذي شاهدناه وهذا المشهد بشكل عام قد تم من قبل دائرة ضيقة، فكيف جرأت وإن لم تكن تحظى بإسناد خارجي، وإن كان من قبل دائرة عميقة وواسعة فكيف كانت يعني على هذا المستوى من الفشل في التخطيط للأداء؟ هذه أسئلة نحتاج ربما تكثر التساؤلات، ولكن الإشارات أيضا التي أرسلها أردوغان ربما ستزيل شيء من هذا الغموض، وتحديدا هو لم يكشف أي معلومات أمنية. يعني أنا رأيي أن أردوغان سعى إلى المكسب السياسي المباشر باستهداف خصومه فتح الله جولن والعلمانيين في الجيش، وبالتالي هذا يعني لا يمكن القياس عليه كنتيجة مباشرة، لكن الأيام القادمة سوف تكشف حقيقة لنا ما هي خفايا هذا الأمر، وهل كان هناك جهات خارجية ساهمت، هل كان هناك دوائر يعني أوسع مما يظن، أم أنها فعلا محاولة في إطار ضيق. دكتور محمد زغول الباحث السياسي في مركز إمارات الدراسات، كنت معنا في هذه التغطية المباشرة يعني على مدى ساعات الليل وساعات الصباح. شكرا جزيلا لك، وأعود وأتحول من جديد إلى واشنطن إلى المستشار السياسي خالد الصفوري. يعني كيف تقرأ هذا الخطاب الذي يعني لم يكشف فيه أردوغان أي معلومات أمنية أيضا، وتحفظ أيضا يعني عن الكشف تحديدا عن مصير قائد الأركان العامة الذي قال فقط إنه التزم بأمن الشعب التركي؟ أعتقد أن هذه المعلومات لن تتكشف إلا بعد مرور وقت، قد يكون يوم وقد يكون أيام، لأنه لا زالت الصورة غير واضحة ولا زال هنالك جيوب من الانقلابيين موجودة. لكن أنا ما أحب أن أشير له هو اتهامه لفتح الله جولن
يقول بأنه وراء المحاولة الانقلابية، وأنا أستبعد ذلك كثيرا، لكن أعتقد أنه هذه فرصته الذهبية للتخلص منه. نحن نعرف أن أردوغان قبل 4 سنوات طلب تسليمه من السلطات الأمريكية، وطالب أن تقوم السلطات الأمريكية بتسليمه لتركيا، ورفضت الولايات المتحدة. لكن في المقابل طلبت الولايات المتحدة من فتح الله جولن أن يتوقف عن ممارسة أي نشاط سياسي ضد الحكومة من داخل الولايات المتحدة. فإذا كان لديه إثباتات على أن جماعة جولن كانوا وراء هذا الحادث، عليه أن يقدمها لأمريكا، لأن هنالك اتفاقيات أمنية واستخباراتية تركية أمريكية، والأتراك يتعاونون جدا مع السلطات الأمريكية في هذا الموضوع. فتضطر إذا قدم هذه الإثباتات فإن الولايات المتحدة مضطرة أن تبعده إذا لم يكن أن تسلم، وأنا أستبعد أن تسلم إلى السلطات التركية، لكن ستطلب منه مغادرة الولايات المتحدة إذا كان هنالك إثباتات فعلية على ضلوعه في هذه المحاولة الانقلابية. هذا أكثر ما أستطيع أن أقوله في قراءتي للخطاب. هل يمكن أنا أستبعد ذلك. أنا لا. نعم تفضل. أنا أعتقد أنه جماعة جولن كانوا أقوياء في أجهزة الشرطة، أجهزة الأمن، وفي المحاكم القضاء. لم يكونوا في يوم من الأيام أقوياء في الجيش. الجيش مؤسسة علمانية في تاريخ تركيا، و70 سنة مسيطر عليها العلمانيين، ولم يسمحوا بدخول الضباط الإسلاميين. أي ضابط كان حتى يواظب على الصلاة كان يبعد من منصبه بعد فترة وجيزة. يعني إذا وصل لمنصب معين لم يكونوا يعطوا فرصة أن يصبحوا ضباط كبار في الجيش. فالمؤسسة العسكرية إلى غاية قبل 10 سنوات كانت كل ضباطها الكبار على الإطلاق هم من العلمانيين، وليس لفتح الله جولن ولا أي شخص آخر غير المؤسسة العلمانية وجود في هذه المؤسسة العسكرية. الوضع طبعا تغير مع وجود أردوغان في الحكم لكل هذه الفترة الطويلة، لكن لا زال هنالك كبار ضباط في المؤسسة العسكرية من العلمانيين الذين قرروا عدم الدخول في اللعبة السياسية كما حصل سابقا. لكن أعتقد أنه الفرصة الآن ستكون في يد أردوغان للتخلص حتى من هؤلاء المحايدين. نعم، حالة الفوضى العارمة التي يعني تعم عدد كبير من المدن التركية، ويعني الأكثر تضررا اسطنبول وأيضا أنقرة، يعني هل ستحسم وستكون نهاية لحقبة الانقلابات المتكررة التي تحصل في تركيا؟ من الصعب الجزم في ذلك، لكن أعتقد أنه أي ضابط يحاول الانقلاب مرة أخرى سينظر إلى هذه التجربة الفاشلة بالخشية. فأنا أستبعد أن يكون هنالك انقلابات، لكن كل شيء ممكن. يعني نحن لا نعرف كيف تسير الأمور في تركيا، كذلك ليس هنالك تقارير حتى الآن ما يحصل في المدن الأصغر، في طرابزون، في المناطق الحدودية على حدود السورية، في الحدود الإيرانية. إيران أغلقت على سبيل المثال حدودها مع تركيا اليوم نتيجة الذي يحصل. فهنالك العديد من الأمور الغير واضحة حتى الآن. جورجيا أغلقت حدودها كذلك مع تركيا حسب ما ذكرت وكالات الأنباء الغربية. فهنالك العديد من الأسئلة علينا أن ننتظر الإجابة عليها عدة أيام لتكون لدينا الصورة أوضح. ولكن أردوغان أيضا كان حاسما بالقول إنه يجب تصفية يعني كل من يحاول الانقلاب، ووصف يعني هؤلاء بالإرهابيين أيضا. لا شك أن هذه هي فرصته. هو لا أعتقد أنه أحد سيجادل في أن يحاسب الذين قاموا بهذا الانقلاب، لكن مثل ما قلت أنه لديه مشكلة مع المؤسسة العسكرية. صحيح أنه حل هذه المشكلة مع جزء كبير من قطاعات المؤسسة العسكرية، لكن لا زال لديه بعض المشاكل مع هذه المؤسسة. ونحن نعرف أن المؤسسة العسكرية وقفت حجر عثرة أمامه ضد التدخل في سوريا في أكثر من مرة. 4 سنوات والصراع يتم بينه وبين المؤسسة العسكرية التي أرادت أن تبقي تركيا خارج الصراع السوري بشكل كامل، ويكون وجهة نظرها فقط وحدة الأرض.